بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله. أيها الإخوة الأفاضل، أيها المشاهدون الكرام، في هذه المناسبة، مناسبة تواجدنا في شهر رجب، الشهر الحرام، والذي يعم بلادنا كما يعم العالم هذا الوباء الذي نسأل الله تعالى أن يرفعه عنا وأن يستجيب دعاءنا في أن يخفف عن الأمة ما تعانيه من مشاكل من هذا الوباء. بهذه المناسبة نتذكر قول الرسول صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. معنى هذا الحديث باختصار: الرسول صلى الله عليه وسلم يقارس يمدن الدين، معنى التدين أو الالتزام الديني، وهو فقط ودع من المراسم والأعمال المتعلقة بالعبادات أو التقربات، وإنما التدين الحقيقي هو النصيحة، أي أن يكون الشخص نصوحا، بمعنى نظيفا في قلبه في تعامله مع الآخرين. الصحابة كعادتهم عندما يكون الكلام هكذا موجز ومختصر يحبون أن يستفسروا عن فحواه. الناس أو قالوا: يا رسول الله، النصيحة لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم وخاصتهم. يعني الفرد المواطن هذا يكون نصوح، بمعنى مخلص باش كدي يودي يقول العمل يا ربي، اما غادي يودى للقرآن، اما غادي يودى للرسول، اما للأمة، اما للمسؤولين، اما للشعب، كل هذه يكون ديس الفي يخزر وهو الفي تسنتا بتغاز تصحن، وإنما هذه يخزر المصلحة نحد وذن كيفاش تحقق، اما كيفاش هذه سهل. ولهذا بما أن هذا الوضع لكن نسن بتاي لا تواجه العالم، اما بتاي لا يواجه العالم في هذه الظروف، او نتوني ديك ابتلاء من الله سبحانه وتعالى، نسأل الله العافية اولا، ولكن لابد ان نتذكر سيدي فغ الامر يمدن بشكل الزمن اذكون اذقيمن تدانس الا ما نيويلان، ربما الى يبي او القرار إلا دا وحدي دا سمونكز النهراج دا سمونكز التنقلات، ربما يغفل في قنصرة إلا مدانا الوباء هذا الكورونا إلا ينتقل حد غل حد، مدان إلا البعض متمدينين إلا دي سيقوى وجارنا البعض، مادا بيهم مدن أدشتنبن يغلب الاتصالات الاحتكاكات صغيرة سن لعدي تكون إيقن حد إلا ديس، ربما أو الفيروس صديقه الدباين، ممكن بمصافحته، ممكن باللقاء معه، ممكن باستقباله، هذا يمكن الدين دخل، ممكن ضمنت هذا يكون السبب انه نقل الحد وذن. ولذلك رأت المصلحة العامة وفي قيادتها الدولة رأت لا التخاطب مدن سقيمي تدارنسن، وحتى بالنسبة إلى أماكن العبادة والأعراس والحفلات وكل ما يمكن أن يكون فيه تجمعات، ماذا بهم مدن أتخفل شرايقن يزم أتنبي ذهننا يلا، أو النوع من العيش المنزلي، أما أقيمي تدار نحد هو ددوان تناول المرض، وإنما دا منع نوسرس إلى أكثر عدد ممكن، على خاطر نتبت منعت ولديتيس يفان غادي عدد دياس نتكلبت نعالج، وخاصة بالنسبة للعرس. لكن السن العراس يتوقع ديس يغضب من مدني لان الدس نساء مغوسين الساعة، نظرا إلى يقرب لباب العرس أزدياس لابد يحضر العرس، ممكن إلى يوسف سكت مدينة إلى ديس البلاء أو الوباء منتشر أتسود يمدن أين العرسني ممكن كلهم أصبحوا معرضين للخطر بالتغني وين الوقت إلا أن نجم أن نلتزم سيكل القرار يتوبي على المستوى الوطني من رئاسة الدولة إلى يتوبي أنتوني المواطنون سغادرك بني قنصرة لصالحهم،
من صالحهم أدعونا باش المشاكل مع الصعوبات مع المواجهات نويني لان الخطر أغني أتنفذ أن معاون ديواموني باش كلنا نساهم القضية نبتا نباعدنا والبلايا وغفنا أدنى القيمة إلى يتومن حتى أماكن العبادة المساجد وغير المساجد مما هو في الحقيقة مناسبات توحيدية توعوية وقربات إلى الله، ولكن رب العالمين لا يخص نتقرب إليه ونتقرب ونطبق دينه. رب العالمين ما نسي لا يشاء نقد يغلب نتوضيحات الموضوع بالذات، يعني إلا وسي ربما يستصعب إلى تمجيد والتويد دي صلوات الجماعة. صلاة الجماعة في الحقيقة فرض على الكفاية، ولكن الصلوات الفردية أو الصلاة الذاتية واجب فردي عيني لكل واحد. سغادي لي نلقى دموني أن نلقى رب العالمين ينيا في آيات في هذا المجال يذكرنا 3 نفسيون باش كتنفهم دا وحدي يمر، وهو أمر للوجوب. في سورة البقرة نقرأ: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. حافظت معنى أتهلط، نسيو استنظر أتهلط يتزرد. ما معنى أتهلط؟ أتتجد في أحسن ما يمكن التوديد تزلط بطهارة بخشوع بنظافة بلباس مقبول أو معقول، عند المعنى المحافظة على الصلاة والدوام عليها يدخلوا في المحافظة. وإنما والصلاة الوسطى أو التعبير والصلاة الوسطى وهو تأنيث أوسط أو الوسطى إلى التأنيث الأوسط المعنى أين لن معتدل قعوجة هو المعنى أمس لا إلا وسيمار يتبيا والوسطية ظاهريا قال تزاليتي لان تزجر زلا ان الفجر ان مثلا تزلاند تزلاند وكاس. انت التعبير الدقيق في العربية الوسطى معناها القيمة او التي هي اكثر وسطية. اما تشي البقرة يديس وكذلك جعلناكم أمة وسطا هو المعنى أمس، وإنما عادلة ريقلة مضبوطة. والصلاة الوسطى معنى كل زلت حافظت عاد هيلة تحافظت نيت لأت عاد هيلة كعوزة ونيت الأمر الأول. وإنما في حالات استثنائية تكون هذه بنادم أولي على الطبيعة والجو ربما مخيف، اما يمكن الاوضاع تكون نسي بنادم ما يمر عليها او تمر به وقتني رب العالمين ولغيس اغني لزم ان عاد نتعاند وين لن في صالحنا ان فإن خفتم فرجال او ركبانا. السنة قتيل في حالة خوف من ماذا؟ خوف من خطر، من عدو، من سيل، اي شيء مخيف. يعني ودع زلتج راكب ودع تجورد المهم وتفرط الزلت زلت في طريقة يتلأت ممكن أتزل. سغادي تونا صلوا في دياركم وهوني ديك الشيء مطلوب، يعني نظرا للمصلحة العامة في هذا النوع من الإقامة في المنازل. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. سغنبي أو أن الأمر الإلهي نبي نتصور دريسي الرسول صلى الله عليه وسلم في زمانه. أما جيت تمجيد أن الرسول تلا موجودة في بلد يقول وللي تقدرون أن منصفحين مريقلين يخرس إذبت لت النعال في الصلاة في الرحال. سغدي لي ترشست أتوزج زال نانيتلي توني غير مسالت نوبزاج نوامن تمرت خاصة هذه يمكن باب السادي عاد يتبلشق مع وامن كذا. الرسول يعفات هي لو دي تشقي أدي عدالة مجيدة وني مرود لمسالت نوامن فقط، وإنما مسألة محافظة على صحة المجتمع إذا كان مسؤولين ديس باش كنت نزرط باش أنسهم في نفعه، أنسهم في كل ما يمكن أن يصلحه، أنسهم في كل ما يمكن أن يحسن هذا المجتمع. هذا واجب ديني ووطني في آن واحد. نلاحظ الملاحظة
في هذه النقطة هذه. رب العالمين ينادي المسلمين كما نقرأ في سورة النساء: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا. أون ليت دي سنيد الشق الأول هو مسألة التعامل المالي، المعاملات التجارية، المعاملات أي معاملة يجب أن تكون ليس فيها استغلال أو لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. وحاول أن يكون التعامل مع مدن تعامل نظيف في طريقة التصرف، في طريقة التبايع والشراء إلى آخره. ولذلك الجانب الثاني: ولا تقتلوا أنفسكم. أولا العبارة لا تقتلوا أنفسكم فيها معنى أنه عندما يفهم من البعض من المدن لا تقتل نفسك يعني لا تنتحر، قتل النفس الذاتية، وإنما ساغ أن لاحظ الله يتخاطب الأمة كاملة: لا تقتلوا أنفسكم، يعني والتساهمت يوين لن أدي السود البعض منهم من التعرض للخطر من طرف البعض الآخر، فهو في الحقيقة مساهمة في القتل، مساهمة في قتل النفس. نلاحظ أنتوني ينا أمر رب العالمين في التعقيب على هذه الآية: ومن يفعل ذلك، أو ذلك يدل إلى النقطتين، إلى مسألة لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وإلى لا تقتلوا أنفسكم. ثم أو النهي إن من يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نار. الحقيقة هنا اللي نتصور ديك نحد بتا يجو العرسس اما ختصرت اما جيت صاغر مختصر جدا معناه الا يتعدى، وين اما يجو العرس الا يتعدى، وانما ضمنيا يعني ولي يتعدى مصح يجو اينيلا هذه يمكن هذه يساهم عن قصد او عن غير قصد. أن حديقة التفريقات موجودة جار الأمة أمة محمد صلى الله عليه وسلم وأمة موسى عليه السلام عندما أرسل إلى بني إسرائيل. ونحن نعلم أن موسى عليه السلام حينما ذهب إلى الميقات يعني إلى المناجاة باش يتحصل على التوراة، ماشي رب العالمين وعده في ذلك: ووعدنا موسى 30 ليلة وأتمناها ب10، فتم ميقات ربه 40 ليلة. يزوى سيدنا موسى يجد سيدنا هارون يوس أدي عد انت يخلفه في قومه، ولكن أول ميتنو إلى غرس نيقنا النوع نشتياق نيقنا الفيروس وقتني الفيروس نليدمان أو نوعبادني فناسن أجنا ونفناسو عبدنت عول نتخذ هاد لازمنا ونوعبادو حتى يرجع إليهم موسى. سيد يوسف موسى يحمق غفصن الحقيقة يوسف غضبان أسف الماشي تلاتقار الليل يسولى سي هارون إنا يسامي والتوديد الواجب إنا يسين القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني، ولكن أو مدنيو إنا يسني ماري إنا اطلب نصيص يعني سيدنا موسى إلا هذا يطلب ربي باش كسن يغفر يسز لوحي سيدنا موسى إنا يسنت وإذ قال موسى ماشي للبقرة: وإذ قال موسى لقومه يا قومي إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. نلاحظ وقتني التوبة بالنسبة لهذا الذنب إلى الخطير وهو نوع من تحدي الرسالة. التوبة السيس هو أن يقتلوا أنفسهم. نشيني مارو بالنسبة إلى أمتنا محمد صلى الله عليه وسلم إن ينغرب العالمين في من جملة الأدعية إلى يسمدنا أتنيني يقال رب العالمين: ولا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. إعادة الحقيقة غرنا إكت المناسبة إلى كان أن نغدي سوا لفائدتنا وما يريد أن يدعونا إليه وما يريد أن يرحمنا من أجله. أنتوني ذيك النقطة لان اسم الشعب أدي وعديس يفهم ربنا يوفق إن شاء الله لما فيه الخير والله أعلم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد
خاتم النبيين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.